جئناكم أيام العطلة ندعوكم في جمعتنا نمرح نلهو نتسلى، فهيا تعالوا انضموا لنا فالوقت يطيب ويحلو. معكم أنتم أحبة. كما وعدناكم، عمو يزيد سيزور مدن الوطن في حفلات خاصة بالأطفال خلال العطلة الشتوية شو شو برعاية مجمع الشروق، شركة رامي وشركة أجل. سلام عليك. عمو يزيد سيحط الرحال بمدينة الورود، مدينة البوليدة، وهذا يوم الجمعة 29 ديسمبر على 2 بعد الزوال بقاعة متعددة الرياضات بملعب مصطفى تشاكر. سلام عليكم، سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام. العم يزيد يعطيك الصحة عمو يزيد، إن شاء الله نزورو خطرة وحدة أخرى ونشوفوا عروض جديدة. نحبوا عمو يزيد، نشكروا عمو يزيد على هذه الحفلة. إلى اللقاء. عجبتني بزاف surtout عمو يزيد. نشكر عمو يزيد وإن شاء الله يزيدونا حصص جدد. نشكر أهل الشروق ونشكر عمو يزيد. نشكر هذه الحصة تاع عمو يزيد. نشكركم نشكر عمي يزيد والجميع، وخصوصا عمو يزيد لأنه درنا طريق سهل. نشكر عمو يزيد على هذه الحفلة تاعو. وألف تحية أهديها لكم. الدخول مجاني للأطفال وأوليائهم، كونوا في الموعد. واحنا يا بلقاكم قلوبنا فرحانة. العم.